حبيبي ابو يوسف، طبت عليهم بالمصفحه وفكينا الاسير من عندهم حسين العلي طريبل اللي خذوه 27 برمضان، طلعته هو الكلبشه مالته من عندهم. انا الشيء اللي بالطيارة ضربني بالطيارة. اي والله يعافيك ويسلمك، وهذولاك محاصرين والله كريم. انت ليش رديت من اول ما جيت؟ صور من هناك ولا تعال. بالله العظيم. نادوك؟ بس القاع بس القاع. نادوك؟ والله. هم اليوم جيت جاي وبعدين رجعت ورديت. ها؟ احنا ما نصيح لك نقول لك تعال. انتم تنادوني؟ إيه. من الرطبة حسين على طرابل اللي خذوه برمضان. انتم تضربون؟ اي. ايه. يوم انا طلعت من إيه. الصحيات. ايه. ايه. انتم تنادوني؟ ايه، احنا ننادي عليك، احنا ننادي عليك. بالصحيات، انضربت بالصحيات. ايه؟ طلغات يعني والله. بالصحيات. إيه، بس انا شفت الطيارات قلت اسلم. لا اصلك منين انت؟ خليفاوي. الخليفاوي. ما تعرفون؟ نعرفك بس لازم اسالك. ايه. اكل حجي دكل. الحمد لله سلاماتهم محاصرينهم، الخليفاوي جاي ياكل رقي. حي حي هلا حي هلا هلا. يا سبحان ما صوري وصور. اسمع يا ابن طريبل، هاي قالوها عنا قبل، احنا لا تحاسبونا مقلولين، ترى احنا فريج عاداتنا من قبل نفك الوسيج. وتبشر ابشر. الشقره ام صموط حروتها هجيج الضمين تلظ منها خسارة تقع. تقع نعم. كملها كملها. تروح وتجي الحاج عليها وتروح ويدربلون ويضربون. احنا نريدك نشوفك.